السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناتي جوهرة. اليوم ان شاء الله قررت نشارك معكم واحد فلوق اللي هو عبارة عن خرجة خفيفة في واحد البلاصة بزاف عزيزة على الاطفال. غالبا الناس كيمشوا لها كيدوا وليداتهم حديقة وادي الطيور. خليكم معايا حتى الاخير ان شاء الله. من بعد غادي نمشيو للمرسى نتغداو تما ان شاء الله. هذا هو المدخل الرئيسي ديال لا فالي دي زوازو. هنايا فيه بعض اللوحات مرسومين عن مدينة أكادير. خالد واش درتي ليها خليتيها درنا خلينا يلا خالد ماما تويكس عندنا هنايا حيوان سميتو لاما. صراحة لقيت صعوبة في التسمية لأن تبارك الله عامرة الحديقة بالأطفال وبالآباء ديالهم. هنايا فيه الطاوس وما أحلى الطاوس. راه ما غيعضش انا شهرين انا داز
هاد القفص فيه البباغة، هي ما مسوقاش لينا، ما بغاش تسمع لينا. هنايا فيه العصافير كما كتشاهدوا معايا، منظر زوين جميل. دابا حنا في داخل الحديقه. هذا الصوت اللي كتسمعوه هو الصوت ديال واحد الشلال. داخل الحديقه كتلقى واحد الشلال صغير، منظر جميل. اي واحد كيجي كيتصور هنايا. بعد ما خرجنا من حديقة لافالي دي زوازو، جينا على رجينا الكورنيش. صراحة الجو غزال وجميل. درنا دويرة على الكورنيش، من بعد مشينا للمرسى. راكم عارفين المرسى فيها انواع واشكال من السمك اللي هو طري. وكنتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم، ولينا اعجابكم ما تنساوش تشتركوا في القناه. مرحبا بكم معنا في المرسى، تغداو معنا بالحوت. احنا دابا في انتظار الحوت يجي. ها هو طبق ديال السمك او طبق الحوت بانواعه، بالصحه والراحه وشهيه طيبه. والسلام عليكم ورحمه الله.